أصدقائي الأعزاء، صديقات العزيزات في كل مكان، مرحبا. استكمالا للموضوع السابق، الرسالة المفتوحة التي وجهتها إلى قائد قوات سوريا الديمقراطية السيد مظلوم عبدي، وتلك الملاحظات السياسية والتاريخية التي طويت رسالتي عليها استكمالا للموضوع ذاته، وتعقيبا على مسائل ردود الأفعال التي أثارتها تلك الرسالة. منها ما كانت مرحبة وداعمة، ومنها ما كانت ناقمة وساخطة، ومنها ما كان يعني لم تركز على موضوع الرسالة، لكن ركزت على بعض الأمور المعلوماتية، أو ما يتعلق بالسياق التاريخي أو السرد التاريخي الذي ورد في تلك الرسالة والفيديو، يعني الرسالة المصورة. أود هنا أن أؤكد، وخاصة للأخوة والأخوات الأعزاء من أبناء عشيرة الدقوري، أنه أنا على الصعيد الشخصي ما عندي شيء يعني مشكل أو تصفية حساب أو خصومة أو أي شيء من هذا القبيل مع أبناء العشيرة. هم أخوة أعزاء، ومن بينهم أصدقاء أيضا. الموضوع أتى في سياق المعلومات، سرد المعلومات حول تلك الحقبة، والموضوع أصلا لم يكن مخصصا لمناقشة تلك الحقبة، يعني حقبة 1936 والتفاصيل الدقيقة، يعني أنصار وأتباع الكتلة الوطنية أو القوميين العرب في منطقة الجزيرة، وكيف عرقلوا مشروع الحكم الذاتي نزولا عند أوامر وإملاءات دمشق وقت ذاك، التي كانت محكومة من قبل حكومة جميل مردان بيك والكتلة الوطنية. فالمعلومات المتعلقة بزعيم القبيلة سعيد دقوري، سندي في ذلك هو الأرشيف الفرنسي. طبعا يعني إذا كان لأبناء العشيرة مشكلة مع تلك المعلومات، فتلك المشكلة ليست مع الشنغوسي، مع الأرشيف الوطني الفرنسي. وأبناء العشيرة من الدقورية موجودين الآن في البلدان الأوروبية، وبإمكانهم مراجعة الأرشيف، وبإمكانهم رفع دعاوى أو فتح دعاوى على الأرشيف الوطني الفرنسي. طبعا هم البعض منهم شكك في أنه الفرنسيين ونزاهة الفرنسيين في هذا الموضوع، ومن حقهم أن يشككوا، لكن الفرنسيين كانوا سلطة ويتابعون الأمر يعني من باب المسؤولية القانونية والأمنية والعسكرية والسياسية وكل هذه التفاصيل. ما كان عندهم النزوع الثأري مع سعيد آغا، يعني ما كان عندهم المشكلة العويصة مع دهام ال الهادي، لأنه أصلا الفرنسيين كانوا على وفاق مع الكتلة الوطنية بطريقة أو بأخرى، والفرنسيين أبرموا اتفاق 1936 مع الكتلة الوطنية الفرنسية، بمعنى أبرموا اتفاق مع دهام الهادي ومع سعيد آغا الدقوري وبعض أغوات الكيكان، عشائر الكيكان، الذين هم أصلا امتداد للكتلة الوطنية في دمشق. وبالتالي ما في شيء موقف مسبق حتى يعني يفبركوا أو يزوروا في المعلومات. أنا معني بتلك الوثائق وما وردني في سياق التحضير لفيلم وثائقي، ومطالعتي يعني لكتاب بحثي. تلك الوثائق أشارت يعني إلى تفاصيل أخرى
مختلفة عن السردية التي وصلتنا حيال قصف عامودة أو طوشة عامودة أو انتفاضة عامودة وما فعله الفرنسيون في عامودة وقت ذاك. يعني نحن وصلتنا سردية شبه رسمية تعاقبت عليها الأجيال الكردية والأجيال السورية على أنه عدوان فرنسي وكذا، لكن الخلفيات، الأسباب، التفاصيل هذه يعني كانت خافية عنا. لكي يتشكل لدينا تصور واضح وموضوعي ومتوازن، ينبغي علينا العودة إلى الأرشيف الفرنسي ولنرى ماذا قال الفرنسيون وقت ذاك عن هذه الأحداث. ما كتبه الشاعر الراحل جاكرخوين كانت شهادة حية بوصفه شاهدا على تلك الأحداث. هو رأي يعتد به، لكن ليس الرأي الفصل. ما وصلنا من مدونات الحركة السياسية الكردية والشخصيات الكردية أيضا آراء يعتد بها، لكن ليس يعني كباحث لا يمكن أن ننحاز لطرف معين لإطلاق حكم معين. الفرنسيين في تقديري، وهذا سندي، أنه لماذا أميل إلى وجهة نظرهم، لأنه الفرنسيون كان لهم دور سلبي ضد حركة حاجو آغا والتحالف المسيحي الكردي الذي كان يطالب بالحكم الذاتي لمنطقة الجزيرة. يعني وتفاصيل الأحداث التي أتت لاحقا هي أيضا منحتني تلك الثقة لكي أميل إلى هذا الرأي. ثانيا، يعني ينبغي أن يكون كلامي واضحا في هذا الخصوص. نحن بشر والبشر خطاؤون. يعني أنا عندما أشرت إلى الموقف السلبي ولنقل الأسود يعني لدحام الهادي أو سعيد دقوري في تلك الحقبة في تلك الفترة، أنا لم أعمم على مجمل التجربة. يعني لربما سعيد آغا راجع نفسه أو دهام الهادي راجع نفسه ودخل في علاقات وفي تحالفات مع الكرد، لكن بعد يعني بعد خراب بصرة، بعد ما انتهى، بعدما نسف مشروع الحكم الذاتي أو العريضة التي وقع عليها العشرات من النخب الكردية والعربية والمسيحية وقت ذاك وطالبت بالحكم الذاتي. لسان حال الجزيرة في تلك الفترة 70% وأكثر كان مع هذا التحالف. النسبة المتبقية طبقا للوثائق الفرنسية، النسبة المتبقية كانت مع القوميين العرب ومنهم أكراد. يعني وهذا جائز. يعني أنا لم أركز فقط على سعيد آغا الدقوري، لا، ذكرت بعض وجوه الكيكان، عشيرة الكيكان أيضا، ومؤتمر توبز أيضا الذي جرى تخريبه ونسفه. وهذه التفاصيل معروفة حتى لدى العوام ومش بحاجة إلى المزيد من التفاصيل. يعني أحد يعني ضمن عشيرة الدقوري ذكر الأمر على أنه يعني كان يعني بشكل غير مباشر حاول أن يبرر لموقف سعيد دقوري أنه نتيجة خلافات قبلية. نعم، هذا جائز. يعني لكن حكم القيمة الاجتماعي والسياسي الذي نطلقه على هذا الموقف السلبي والناجم عن مواقف قبلية أو خصومات أو خلافات قبلية ينبغي أن يكون واضحا. هنالك قبائل كردية اصطفت مع النظام التركي ضد المطالب الكردية، هنالك قبائل كردية اصطفت مع النظام العراقي ضد المطالب الكردية، هذا وارد.
لكن أن ننزه سعيد آغا ونعتبره إلها ونبيا ومعصوما عن الخطأ، هذا يعني فيه شيء من التجني على سعيد آغا نفسه، يعني الغلو أو المبالغة. يعني أنا وصلتني العشرات من الشتائم والإهانات، ويعني بشكل آه، لم يراعوا فيها حرمة إنسان أو حرمة مثقف أو حرمة كاتب. استصغار واستحقار من أشخاص ينتمون إلى هذه القبيلة، لم يكن لديهم ذلك السند وتلك الحجة المعتبرة التي تفند ما أقوله، لأنه ما قلته وما ذكرته استند أولا وأخيرا إلى المعلومات والوثائق الفرنسية. أنا لا أقول أنه هي نصوص مقدسة، لكن هل لديكم ما يفند هذه الوثائق؟ لا. يعني الكلام الشعبوي والعشوائي هذا لا يعتد به. الشتائم والسباب والإهانات والاستصغار هذا يعني يرتد عليكم سلبا، ويؤكد صحة تلك الوثائق وصحة تلك المعلومات الواردة في الوثائق والأرشيف الفرنسي. أنتم بإمكانكم بمنتهى البساطة، إذا كنتم تستندون على أرضية صلبة ويقين، لديكم الأشخاص والأموال، وبإمكانكم رفع دعاوى على الأرشيف الوطني الفرنسي على أن هذا بتهمة أنه هذا الأرشيف الفرنسي شوه سمعة سعيد آغا وسمعة أغوات كرد آخرين، وهم لم يكونوا هكذا. هذا يعني السياق الأخلاقي والسياق والقانوني يملي ذلك، وليس يعني توجيه الإهانات والشتائم والسباب إليه. هذا أولا. فرغنا من هذه النقطة. النقطة الأساسية لهذا الفيديو الحديث عن شيء أنا ذكرته وطرحته على شكل سؤال ومنشور نشرته في الفيسبوك. هل بدأت تركيا تفكر بالاستثمار في قسد؟ هل هذا السؤال جائز؟ نعم، كل الأسئلة جائزة في سياق المصالح السياسية والتي ترتكز على متغيرات في الظروف، في الأشخاص، في الأسباب. في تقديري نعم. تركيا تلقت ضربة موجعة ومفاجئة ومباغتة وغير متوقعة من الاتحاد الأوروبي عبر فرض عقوبات على 2 من عتاة مرتزقة تركيا، و3 كيانات في الجيش الوطني المدعوم من المخابرات التركية. هذان العميدان هم يعني من أعمدة جيش أحمد الشرع، والكيانات الملاحقة والمعاقبة هي ضمن جيش أحمد الشرع. وبالتالي ما استثمرته تركيا طيلة 14 عاما في هذين الشخصين وفي هذه الكيانات، يعني أكاد أن أقول أنه ذهب أدراج الرياح. وتركيا بعد كل هذا الجهد لا يمكن أن تقدم نموذجا آخر مختلف يتجاوز نموذج العمشات والحمزات وهذه الميليشيات الإرهابية الإجرامية التي اقترفت الجرائم بحق السوريين وبحق الكرد في عفرين وبحق الساحل السوري وحتى بحق أبناء أهل السويداء، أخوتنا وأهلنا في السويداء. تركيا ما عاد بإمكانها في هذه الفترة بالذات، فترة إعادة ترتيب سوريا، أن تقدم شيئا، أن تسارع في تقديم شيء يملأ ذلك الفراغ. يعني النموذج الذي قدمته تركيا
يعني كان نموذجا في منتهى السوء. نموذج سيف بولات وأبو عمشة ونماذج التي حمتها ورعتها وغذتها في الائتلاف السوري من تركمان ومن سنة ومن يعني نماذج كانت يعني ألحقت الضرر وأتت بالعار على تركيا. والآن تركيا يعني تدفع ضريبة هذا الزرع أو تحصد ما زرعته الآن. وفي تقديري مراكز القرار والبحوث والدراسات والقوى الفاعلة في تركيا عليها أن تفكر بالبديل. طيب ما هو البديل الآن؟ بديل مقبول ومحترم من قبل الأوروبيين، مقبول ومحترم من قبل الأمريكيين وحتى من قبل العرب. البديل هو قوات سوريا الديمقراطية. أنا لا أنزه هذه القوات، يعني هي أيضا قوات عسكرية، يعني مسجل عليها انتهاكات، مسجل عليها خروقات، لكن على الوضع الراهن أفضل الموجود بالنسبة للسوريين بشكل عام. والخيارات المتاحة أمام تركيا ويعني قوات سوريا الديمقراطية. هل يمكن لتركيا أن تستثمر؟ نعم يمكن أن تستثمر. بناء على ماذا؟ بناء على وزن ودور حزب العمال الكردستاني أو عبد الله أوجلان وتأثيره على مظلوم عبدي وقوات سوريا الديمقراطية. طبقا يعني ما تداوله الإعلام التركي من تصريحات منسوبة إلى أوجلان، وأعتقد أنها صحيحة، أن أوجلان كان يوعد الأتراك ويقول لهم يعني ما في مشكلة فيما يتعلق بمظلوم عبدي، ويعتبره بمثابة ابنه السياسي أو الأيديولوجي، يعني واثق جدا ما يده من مظلوم عبدي من عبد الله أوجلان. وعبد الله أوجلان الآن قياما وقعودا يحاول بشتى الوسائل أن يرضي تركيا. إذا الآن هنالك لكي لا تخرج تركيا بخفي حنين من سوريا بعد خروج إيران، هي بحاجة إلى رافعة استراتيجية، ركيزة استراتيجية قوية تستند عليها، وهذه الركيزة هي قوات سوريا الديمقراطية. لكن هذا الأمر ينبغي أو يفرض على تركيا بعض التنازلات. التصريحات اللي بتشوفوها على رجب طيب أردوغان بيطلع بيقول أنه قسد يعني تتعامل بالاتفاق المبرم مع أحمد الشرع بالمماطلة. طبعا رجب طيب أردوغان يتحدث وكأنه الناطق باسم الحكومة السورية. يعني أنت شو دخلك بالاتفاق المبرم ما بين قسد وأحمد الشرع؟ أنت دولة، يعني ما يجري ما بين قسد ودمشق شأن داخلي سوري. أنت بصفتك شو تتحدث عن هذه التفاصيل الداخلية؟ يعني قسد تتعامل بمماطلة أو تسويف أو تعرقل، أو أنت شو لك علاقة بها المسألة يعني. لكن هذه تصريحات للتسويق الإعلامي. في تقديري الأتراك بدأوا يفكرون أنه طيب لماذا قسد لا تكون الورقة الرابحة أو الحصان الرابح لتركيا داخل سوريا. يعني أنا لا أقول أنه القرار التركي يتجه نحو أو المزاج التركي الداخلي السياسي يتجه نحو هذا القرار، لكن في حال اتجه فهو إلى اتخاذ هكذا تصور وهكذا قرار، فهو يعني اتجاه صحيح. طبعا الكل ممتعض من تصريحات المبعوث الأمريكي والسفير الأمريكي في تركيا والمبعوث الخاص الأمريكي لسوريا.
الإدارة الأمريكية عندما تقدم شخصا بهاتين الصفتين وليس عبثا يعني، رفع العقوبات من جهة وفرض العقوبات من جهة، رفع العقوبات عن سوريا وفرض العقوبات عن كيانات تابعة لتركيا وكيانات منضوية تحت لواء أو جناح أو سقف جيش أحمد الشرع. هذا ليس شيئا عابرا يعني يمر هكذا. ينبغي التوقف عنده يعني. ربما هذه العقوبات تتطور وتتسع لتصل إلى عقوبات أمريكية أيضا على هذه الكيانات أو كيانات مشابهة، وبالتالي تركيا ينبغي أن تسارع إلى إيجاد البديل. والبديل الوحيد الذي يمكن أن ينقذ تركيا من مأزقها في سوريا هو قوات سوريا الديمقراطية. طبعا آه، نظرا لهالخلاصات وهذه الاستنتاجات، أنا قلت أنه في رسالتي التي وجهتها إلى مظلوم عبدي أنه أن يتوقف للاستماع لعبد الله أوجلان، وأن يستمع بشكل مباشر رجب طيب أردوغان وللسلطة التركية، لأنه أصلا عبد الله أوجلان مجرد يعني شخص ذليل ويريد أن يرضي تركيا بأي شكل بأي ثمن. والأجدى بمظلوم عبدي أن يتواصل بشكل مباشر مع السلطات التركية. السياسة مصالح متحركة يعني، ويمكن لمظلوم عبدي أن يضع أوراقه على الطاولة أثناء التفاوض مع الأتراك. يمكن أن يستمع لعبد الله أوجلان أيضا، لكن كلام عبد الله أوجلان يفترض أن لا يكون يعني هو نفسه الكلام الذي كان يوجهه عبد الله أوجلان إلى مظلوم عبدي في منتصف التسعينات. الآن مظلوم عبدي ليس مقاتل عند عبد الله أوجلان، وليس مقاتل عند حزب العمال الكردستاني. هو زعيم سياسي عسكري كردي سوري وقائد قوات سوريا الديمقراطية. يفترض به أن يتعامل مع نفسه ومقامه ودوره ووزنه يعني من هذا المنظور، من منظور أنه خلاص يعني هنالك احترام لنقل يعني من مظلوم عبدي تجاه عبد الله أوجلان، لكن عبد الله أوجلان ليس صنما، ليس وثنا، وليس زعيما أبديا لمظلوم عبدي. لذلك قلت يعني أنه أن يتوقف عن الاستماع لعبد الله أوجلان، لأن الكلام الذي سيسمعه مظلوم عبدي من عبد الله أوجلان هو مصالح تركيا يعني بالدرجة الأولى والأخيرة، مصالح تركيا. بإمكان مظلوم عبدي أن يضع تلك الخيارات، لكن أيضا يعني ربطا بالموضوع السابق، ينبغي لمظلوم عبدي أن يتعامل مع الأمور بحذر شديد جدا جدا جدا، لأنه ما تعرض له، وهذا تقديري يعني، حاجو أغا سنة 1940. وأعتقد أنه وفاة حاجو آغا لم تكن طبيعية، ووفاة حسن حاجو آغا أيضا لم تكن طبيعية. ينبغي لمظلوم عبدي أن يتعامل بمنتهى الحذر مع الأتراك، مع حتى مع حكومة دمشق، لأن حكومة دمشق بطريقة أو بأخرى هي امتداد طويل الأمد مع للكتلة الوطنية يعني، يعني مع اختلاف التسميات والشخصيات، لكن هو الموقف ذاته. وبالتالي أن يكون حذرا. ربما يعني مظلوم عبدي
بما يمثله من وزن عسكري وسياسي، بما يمثله من دور استراتيجي، بما يمثله من علاقات مع الأوروبيين والأمريكيين، أن يكون مستهدفا، مثل ما كان حاجو آغا مستهدفا، ومستهدف من الأتراك ومن أطراف متعددة من مصلحتها أنه هذا المشروع، مشروع سوريا لا مركزية، سوريا متعددة القوميات، سوريا بدون إحالات قومية، الجمهورية السورية. هذا التصور الجميل والديمقراطي والوطني سيكون بالضد من مصالح أطراف أخرى تريد إعادة تدوير وإعادة إنتاج نسخة جديدة من نظام البعث بصبغة إسلامية. إذا تركيا تعاني مأزقا كبيرا في سوريا، وللخروج من هذا المأزق في تقديري وظني الخيار الاستراتيجي الأبرز هو قوات سوريا الديمقراطية. في حال تحقق هذا الطرح وتجسد هذا التصور، من سيكون الخاسر؟ حشود السوشيال ميديا من السوركيين، من الذين كانوا يعولون على التركي ويستقون بالتركي ضد السوري وضد الكردي. هؤلاء يعني، واعذروني على هذا القول، يعني سيتخوزقون خازوقا يعني حتى أفظع وأشنع وأبشع من خوازيق جمال باشا السفاح. فبالتالي أعتقد أن هؤلاء السوركيين من الآن ينبغي أن يراجعوا هم أيضا القليل من حساباتهم. ماذا لو تحقق هذا التصور؟ ماذا لو قبلت تركيا بإدارة بخصوصية معينة لمنطقة الجزيرة؟ ماذا لو وافقت تركيا على الكثير من مطالب قوات سوريا الديمقراطية أو مطالب قصد، اللي هي مطالب أهل الجزيرة، اللي هي مطالب قديمة جديدة يعني، واللي هي مش محصورة بس بالكرد، أنه مطالب قومية ومن هذا القبيل. إذا تحقق شيء من هذا النوع، من هذا التفاهم، طبعا سيكون تفاهم مصالح، مش لأنه عقلية أردوغان تغيرت، لا، أوراق أردوغان في سوريا احترقت. خسائر أردوغان في تركيا يعني أكاد أن أقول تزيد عن 90%. أحمد الشرع هو أقرب إلى السعودية والإمارات منه إلى تركيا، وبالتالي يفترض وينبغي ويجب على تركيا البحث عن خيارات أخرى. والخيار الوحيد الذي يتصدر المشهد، المقبول دوليا، المقبول أمريكيا أوروبيا عربيا، هو خيار قوات سوريا الديمقراطية. هؤلاء السوشيال ميديا اللي بيشنعوا في قسد حاليا ينبغي أن يراجعوا حساباتهم. يعني أنا سأستمر في انتقاد قسد، لأنه أنا ليس لدي شيء لا عند الأتراك ولا عند قسد، بس هؤلاء السوركيين السذج البسطاء يعني لديهم مصالح ومنافع مع الأتراك، مع سلطة أحمد الشرع. ينبغي يعني أن يحضروا نفسهم لتكويعة كبيرة، يعني ربما تشهدها العلاقات ما بين قسد وأنقرة تنعكس إيجابا على العلاقات ما بين قسد ودمشق. هذا رأيي، وهذا الرأي هو تحليل يعني في جزء منه يستند إلى قراءة للمعطيات. ليست لدي معلومات، لكن في تقديري الغياب المفاجئ لمظلوم عبدي في الأيام الماضية ربما يعني
كان متواجدا في أنقرة، وربما التقى بأوجلان واستمع إليه. ما أراد رجب طيب أردوغان أن يسمعه إلى لمظلوم عبدي على لسان أوجلان. ومن يدري، ربما التقى يعني مظلوم عبدي بأردوغان أيضا، يعني أو ربما أن نتوقع لقاء من هذا النوع، لأنه مصالح تركيا تمضي وتقتضي ذلك. أردوغان كان يهاجم مسعود بارزاني، ويهاجم القيادة الكردية في العراق، ويهاجم الفيدرالية، والآن يلتقي بهم لقاء الزعماء. ما الذي تغير؟ هل كردستان العراق تغيرت؟ هل الفيدرالية تغيرت؟ لا، لم يتغير الشيء. هل العلم الكردي تغير؟ لا. أردوغان تغير انسجاما ونزولا عند مصالح تركيا في كردستان العراق. تركيا هكذا، يعني هذه هي السياسة البراغماتية التي لن تكترث بجعجعة ومعمعة التركيين. أكتفي بذلك على أمل اللقاء في مواضيع أخرى. دمتم